عليكم الزلف الاول. اليوم ندير لكم حلوة جافة les carrés turcs، ان شاء الله تعجبكم الكيفيه. نقول نديروا المقادير directement. عندي 250 غرام تاع مارغرين، عندي نص كاس زيت، عندي نص كاس حلوة الترك، نص كاس جنجلان، la vanille، قشور ليمون، لا كيس خميره كيميائيه، جوج مع مغارف كبار تاع سكر glace، عندي 2 صفار زائد بيضة واحده، راك تدعيو الفرينة bien sûr، راك تدعيو قبايلي. سعر 250 غرام la margarine، سعر ازقل الكيس، ازقل الكيس من حلوة الترك، ازقل الكيس جنجلان يزا grillé، سعر سيني فوراس تملات تكماليت، سعر paquet la levure، سعر شيطوح la vanille، سعر قشران القرص، سعر سنيت طنجاوين سكر glace، الفرينة bien sûr. ثورة تجمع مرة ومن بعد تقلق. هاد la pâte كيفاش جات؟ جات هكذا، شوفوا جات شابه مليحة. حليتها هكذا، شوفوا شوفوا السمك تاعها، لازم يكون شوية غلط. نديروهم في السنيوه. انا هنا حضرت mélange، شوفوا هنا حضرت mélange، درت بيضة كامله، مغرف كبير سكر glace، مغرف كبير زيت، زيت العادي، مغرف كبار تاع كاكاو، ضربتهم بال batteur يجيو هكذا. دوك ندير لهم من فوق، شوفوا شوفوا عندنا ندير من فوق. شو كي ديري la peinture تطليهم من فوق هكذا. من بعد نديرو هكذا des dessins هكذا. voilà نكملو كاع les gâteaux تاوعي، نطيبهم نشوفوهم في الطبق التقديم. هاد les carrés تاوعي راهم مودين. شوفوا البنات كيفاش جاو ما شاء الله يذوبوا في الفم. خليتهم يباتوا une nuit complète، ما نقدروش نمسوهم هكذاك سخونين parce que حما مع حما داك نيغ تستوشي نتا، parce que ساعات حلوة الترك داخل سفون تيرض بانين مليح. ازكانيا اسكان la confiture bon تسك الجنجلان هذا. voilà داك تدبضو يوث. ها كيفاش جاو ما شاء الله داخل. ها كيفاش تتكسر. جاو الله يبارك fort. ان شاء الله تعجبكم. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.